ولد في بيت الخبز بيت لحم ليشبع جوعنا. الله قدم ذاته بالجسد باللحم، قدم ذاته حبة قمح بالمغارة انطحنت على الصليب ومرت بفرن القبر لتصير خبز للحياة الأبدية. بظل الظروف الراهنة من عيد بعضنا راجين أنه يعطينا المولود الإلهي الخبز يلي نحن السنة بحاجة إله. نحن بحاجة لخبز احترام حقوق الشعوب وملجأ للاجئين وحقن لدماء الأطفال والأبرياء وبلسمة لجراح الضحايا ومجد للشهداء. مثل ما كان الله خبز إلنا بالتجسد، خلونا نحن كمان نكون الخبز لبعضنا البعض، خلونا نكون لبعضنا العيد والهدية. ولد المسيح، هللويا.